جبت لكم واحدة الحية هايلة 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 هايلة. جاب لي ربي ريحه تاع فلفل الكحل، تهبل. la matière تاعها en bois، انا عجبتني صراحة. le prix بالك 95. هكا. جاتني 95 parce que les bons تفاصاو ولا bonne affaire. انا لا غير خلصوا لي صوارد. هيا روح وروح. وثاني حويجه تهبل تاع les épices، ثاني pratique صغيرة ما تحكمش بلاصة، غير ب 18,000 برك. ال fermeture تاعها en métal ما يتصددش، bonne affaire. هادي تاني 22,000، fermeture تاعها en bois. ولمحبي ال bonbon، ال bonbon ou bien bonbon، هادو تاني تاع les épices هايلين. les bocaux 72,000. غلامه. هادو تاع الزيت. اسمع الشكاية هذوك اللي والخل. حطيتهم الماكلة الفوق مازال والو. هادو تاني 260 هايلين. هادو 33. قول له افهمني، سمع ما تهلك، ما نقول لهم الشكاية هذوك اللي يقدروا بهم الصحراء تاع الماكلة. هادو les plateaux، الناس اللي تشتري البومبو. شوفوا هذا اللون يهبل يهبل. هذا 95. حطة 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 حطة. هذه تاع الخضرة. فيها الخضرة. 105,000. اي كبيرة، الصفاية تاعها فرقيق مليحة. هادو ما يصدوش. 320. 150، 89. هيا ولا ما بخلتكم نعطيكم le prix تاع هادي. هادي 50,000 بصح باهية.